طبعا اليوم عندنا تحدي، مريم من فريقي وعذراء من فريق حكيم. حكيم يصور، راح نلعب هاي اللعبة على 50,000 دينار. يلا اي عافية، اي يلا مريم. عذراء مريم، انا اقول والله اقول مريم. لا شو مريم بعد؟ طيب اسال حلو. يا مريم، مريم لا تفوز والله. مريم عذراء من 50,000، من 50,000، من 50,000. ها ها عذراء عاد لا. ايه مريم، مريم مش لا والله ما غير لا. اسحب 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 بسرعة بسرعة. مريم لقطي، شو مريم؟ مريم لقطي لقطي لقطي، اي لقطة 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 لقطة.